اللهم صل وسلم وزد وبارك على رسول الله وآله الأطهار، على رسول الله وأصحابه الأخيار. اللهم صل وسلم وزد وبارك على رسول الله وآله الأطهار، على رسول الله وأصحابه الأخيار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولله ملك السماوات والأرض، والله على كل شيء قدير. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل، ما شاء الله بارك الله، واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. سبحان الله. الذين يذكرون الله الذين يذكرون الله قياما وقعودا. ما شاء الله سبحان الله سبحان الله. وقعودا وعلى جنوبهم، وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض. ربنا ما خلقت هذا باطلا. ما شاء الله سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار.
وما للظالمين من أنصار ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي ما شاء الله ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ما شاء الله ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ما شاء الله صدق الله العظيم اللهم صل وسلم وزد وبارك على رسول الله وآله الأطهار على رسول الله وأصحابه الأخيار ما شاء الله عزیز سامعین